اللهم بارك جمال السم بيقول شعر الغزل وعيونهم سوادها ليل بيمرح في سما المحبوب ليل مضوي بابتسامة تداوي قلوب العاشقين. ومع الشاعرة سلطانة حمزاوي فلتتفضل إلى المنصة. الشاعرة سلطانة حمزاوي من تونس متسابقة. طيب احنا بنرحب بيكي ومكانك وصالونك وامتحاننا فرع الصالون عافية يا تونس. مرة ما كنتش حابة اروح، انا بحب الشعر لكن ماليش شعر، وليا الشرف ان انا جيت سمعتكم ما شاء الله ما شاء الله عليكم مرحبا بك برشا برشا. يعيشك ان شاء الله دايما منورين، ان شاء الله دايما نحضر معاكم، ان شاء الله يا رب ان شاء الله دايما ان شاء الله يا رب ان شاء الله دايما مصر هي دايما الامه العربيه الكل ان شاء الله. السلام عليكم. الله يسلمك يسلمك. يعيشك يعيشك. السلام عليكم. عليكم السلام. شكرا لحضرتك وان شاء الله باذن الله تبقى معانا على طول يعني. واحنا هنا استضفنا اكثر من شاعره من تونس وكان في يوم عربي هنا واستضفناهم وكان جميل جدا بصراحه. اتفضل. لا طبعا انا عارف.